السلام عليكم الاخوان، كيف دايرين؟ بخير. مرحبا بكم في فلوق جديد. اليوم غادي نوري لكم واحد الطريقه باش توكلوا لي بيروكي ديالكم. واحد اللعيبه سميتها منقوع، ما عرفتش شنو سميتها. المهم انا نوري لكم. كاينين هي فيها جوج طرق. ها هو الاخوان، هذا كلشي هذا مجموع فيه. انا نوري لكم. هذا الاخوان مجموع فيه العدس والحماص ماشي نوريكم هكا. ماشي الاخوان، فيه العدس، الحماص، اللوبيا، الذرة، الحمص قلناه. تيجيو فيها الاخوان حتى اللوبيا، حتى اللوبيا الحمراء. المهم تتكون حتى اللوبيا الحمراء كتكون. المهم الاخوان تنشدوه كنخلطو كلشي بحال هكا فشي السلط. انا نوري لكم جوج طرق. كاينه واحد الطريقه الاولى هي كنخليو الاخوان. الطريقه الاولى كنخليو هذا لمده 24 ساعه كنبدلو الماء. انا نوري لكم كيفاش على حسب داكشي اللي بغيتو. كنهزو الاخوان تقريبا قد هكا. المهم كنحاولو نهزو، ما نهزوش شي حاجه كثيره. كنهزو الاخوان قد هكا. هذا الاخوان تياكلوا عليه بيروكي حسن ما تبدا تعطيهم. المهم ضروري خضره والدسر. وهذا الاخوان كتعطيو ليه مره فهمتيني، مره في النهار. الغبه ديالو كتحطوا ليه واحد شويه تياكلو. عندك جوج طرق. كاينه هاد الطريقه ديال كنشدوه كنزيدو الماء بحال هكا. كنزيدو الماء الاخوان. فاش كنزيدو الماء ها هو ماشي خفنا يتكب لنا. المهم كنزيدو الماء كنحطو شويه ديال هكا بحال هكا قد واحد الحفنه كنحطوها. وفاش كنحطوها الاخوان كنخليوه واحد المده ديال 12 ساعه حتى وكان تيتصفى. تيتبان بحال شي كشكوشه الفوق كيتصفى. فاش كيتصفى خصنا نبدلو الماء. كتبقى تقريبا 24 ساعه. حتى كنت نوليو نهزو مثلا الحمص ولا اللوبيا ولا هاد الجلبانه كتجينا رطبه حيت هكا قاصح. هكا الاخوان انتما كتشوفوها هكا قاصح. حتى وكان تنشدو هكا اللوبيا ولا شي لعيبه كتجينا رطبه. عاد باش كنديرو هادي عندكم الاخوان الطريقه اللي انا نجيب جاكوب بعدا. ها هو الاخوان جبت جاكوب. كان ناس كنتي ناس انت هي باش دويت. قالت لك الاكله ديالها هادي الاخوان كما قلت لكم كتبقاو هكا. المهم هادشي من بعد فاش كتنقيوه كامل كتنقيوه مزيان الاخوان. كيتنقى مزيان عاد باش كنبداو نديرو هادشي. تو كنت يتنقى مزيان اي حاجه كيتنقى مزيان. وكنخليوهم بيتو تقادو الاخوان قد هكا قد هاد الحفنه هادي تقادوها وتخليوها في فريغو. ومره تبداو تجبدوها. عندكم هاد القضيه هادي. سينو بداو تقادو كما كندير انايا. ما كنبغيش انايا نقاد كلشي. كنبدا نهز مثلا هكا جبيبينه كنقادها وكنبدلها. كنبدا نبدلها كل خطره نبدا نبدلها هكا. كنبدا نبدلها الاخوان كل خطره. وكنعطي كما قلت لكم غير شويه. المهم كتهز واحد 3 المعالق تيكون هكا مخلط. هكا 3 المعالق تيكون هكا مخلط. هاو كيشوف. وما حاولوا ما تكثروش ديما الاخوان. ما تحاولوش تكثروا. بلاتي تنقاد لك بابا تنقاد لك. خصكم ما تحاولوش تكثروا الاخوان. كل خطره كنقادو شويه. هادي الاخوان الطريقه الاولى. انا نبين لكم الطريقه الثانيه. هادي كتاخذ شويه الوقت. هادي ديما 12 ساعه. عندك 12 ساعه
24 ساعه، كاين تيكون بعدا تيبقى قاصح. هادشي خصك دير عاوتاني تخلي واحد 48 ساعه، وديما كل 6 سوايع 8 سوايع كنبدلو ليه الماء حيت تقريبا تيطلع شوف فين طلع. لا قاصح بابا، قاصح بزاف. يرجع لبلاصتك. كل ساعه الاخوان كيخصنا نبداو نبدلو ليه الماء. المهم نتوما كيبان لكم هنا تطلع تقريبا بحال واحد الكشكوشه هنايا كتطلع، هي بحال كيتصفى هذاك الماء. كتجي الاخوان الطريقه هذا تيتسمى المنقوع. ما عرفتش واش تيتسمى، المهم تيتسمى الطريقه ديال المنقوع والتنبيت. كاين الاخوان اللي كيتسنى هذا التوكان تيبدا يخرج منه شي شعيرات، المهم بحال كيبدا يبين الخيوطه ديالو. عاد باش ديك الساعه الانسان كان تيعطيو صحه الاخوان بزاف، فيه واحد لي فيتامين واعرين. البيروكي ديالكم تيكون كلشي، ماشي تبقاو تعطيوه السريعه والكاوكاو تعطيوه الاخوان. هذا كيكون متنوع مخير، وتيكون البيروكي ديالكم في صحه جيده وتيكون ترانكيل. ياك جاكو فلا بوسه حشمه كان ناعس، وانا نقول لها جي دير معايا واحد الفلوق. هادشي الاخوان كما تنتقد انايا تيما، وضروري تيكون عاوتاني ضروري معنا نجيب ليه بلاتي معنا نجيب ليه الاخوان لاكاجو ديالو والنواصيط ديالو، حيت هو عجبو هادشي خاصو فاش يتلاها. هما الاخوان شفتهم ليه، هادو الاخوان ماشي غوبا. هادشي ما كيبقاش الاخوان غوبا، هذا غير كنعطيوه ليه كنبداو كنعلموه. فهمتيني، نبدا دريسي بيه مسائل. بيجي كوكو كسرت كون عارف. اما الاخوان هذا كان الفيديو البارت 1، الجزء الاول الاخوان كنخليوه هكا. هذا كياخذ الوقت، هذا المنقوع هذا تياخذ الوقت. تياخذ الاخوان الوقت، تيخصكم تبقاو غاديين معاه. هذا كيخلي الفيتامينات تقريبا 95% ديال الفيتامين ما كيتحيدوش. والطريقه الثانيه غادي تكون في الفلوق الجاي ان شاء الله، اللي غادي نوري لكم كيفاش كتسلقوه مده ديال 10 ديال الدقائق، وتتخليه تيبرد، ولكن تيفقد تقريبا غاديه النص ديال لي فيتامين، تيفقدهم غاديه النص. طلع تيفقد تقريبا غاديه النص ديال لي فيتامين الاخوان. هذا الطريقه ديال هكا في الماء مسلوق، الماء عادي، هذا ما كيفقدش لي فيتامين بزاف. الاخر اللي مسروب في 10 دقائق. انا نوري لكم الطريقه في الفلوق الجاي ان شاء الله. طلعوا ليا في راسكم الاخوان، ونتلاقاو في فلوق اخر. وما تنساوش الناس اللي جداد يديروا سبسكرايب ويديروا لايك. ياك نتلاقاو في فلوق اخر ان شاء الله. السلام عليكم. انا غادي ندير لكم الفلوق الاخر فيه كيفاش الطريقه ديال تسلقوا. هذاك سريع، فيه القضيه فيها شي شويه سريعه، ماشي بحال هكا، حيت غادي يكون كنبينوا لكم كيفاش غادي نسلقوا هاد الاخوان، وغادي تبان لكم الطريقه. وهذا الاخوان احسن حاجه هي هذا، تيكون هاد الاخوان لي فيتامين فيه كلشي. دابا راه شبعان، حيت قطعت ليه الخضره ديالو، قطعت ليه كلشي المسائل ديالو، راه شبعان تبارك الله. ما تنساوش الاخوان ديروا سبسكرايب. الناس اللي جداد اش بيتي يا بابا، الناس اللي جداد يديروا لايك. المهم هادشي تيكون الاخوان نصائح. بلاتي راه عرفت دابا مازال ما مقادش يا بابا. يسحب واش مقاد، مازال ما مقادش يا بابا، مازال ما مقادش. هادشي الاخوان تيكون لا بلاتي ما مقادش. هاك ماشي توقع، راه ما مقادش. شتي قاصح مازال راه فيه حيد، راه قاصح حيد لوح. جي لوح. يلا الاخوان تهلاو، نتلاقاو في فلوق اخر باستوار جديده، بحاجه اخرى جديده.
السلام عليكم. راه قاصح القليه دابا نقاد ديك القليه.